اي قطعني الزلط ده. بتاع الزلط ده جاي؟ السلام عليكم. وعليكم السلام. اسمك كريم منو؟ ياسين موسى. ازيك يا ياسين؟ اهلا وسهلا. ياسين انت فزت معانا بجائزة من شركة MTN بسبب التصرف النبيل اللي انت عملته هسه ده. اتفضل. صدق طبعا. ياسين موسى ده جاتني هديه من MTN، انا عملت خير وده شيء طبيعي. الجود في نبان والخير من زمان، يا هدى السودان معاك في كل مكان. انا من السودان. أوه.